ومغمض عيونك. يلا اطلع على الكرسي. okay اطلع. حذر شو الاكل اليوم؟ كوسة. لا مش كوسة. شم، قرب شم، شم بعد. شو؟ اسكالوب. اسكالوب. هيدي أكلة مين المفضلة؟ هيدي الأكلة لأنس هي ال number 1. 1. okay، شو عملت لك أنا اليوم؟ اسكالوب و؟ بطاطا. وهيدي شو؟ coleslaw salad. Slow salad؟ يعني ال salad بتاكل slow؟ لك شو رح اعمل لك؟ رح احط لك هون كاتشاب. يا اصلا انا وجهي مثل حطيت له هون لانس كاتشاب. لحظة وسم please. شو بدك؟ ولا وحسسهم. شو بدك؟ بدي لحوسم. Okay لحوسم. Yummy. Yummy ketchup. طيبة؟ ايه هون في دم. لا هذا كاتشب. هذا كاتشب. ايه ليك خليني اقص لك شقفة وتدوقها. هذا الفيديو. عندنا فارة بالبيت. يا تعال ندوق. لحظة بجيب لك صحن. شو نسيت تقول لهم بأول الفيديو؟ هاي حبة قلبي. يلا هلا بدي اخلي انس يدوق اسكالوب. Okay هاي شقفة. شو هيدا؟ يلا انس هاي شقفة mustard. انس بحب ال mustard كثير، عنده اياه هو number 1. يا يا حرامية خلص اتركها حرام. عنده ال mustard number 1، بحب ال mustard اكثر من الكاتشب والمايونيز صح؟ لا انا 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 يلا حط. يلا نقطة نقطة ما كثير. برافو يلا دوقها. وحط لك على تلعيتك. ما اسمها تلعيتك. يلا يلا. Thank you. رح روح على الوطن. لا خلص خلص يلا دقنا الاسكالوب. يلا خدها لك انت. وال salad وشوي من ال salad. يلا وشوي من ال salad. وحدي بطاطا بس غطها بالكاتشب. يلا شو كيف شو الاكل؟ لحظة لحظة كلينكس. وهي وحدة. شو رأيك بأكلات؟ قلي شو؟ يا عمري تقبل قلبي يا ماما، يا ريته صحة. استنى استنى. شو صار؟ غلطتك يا فرح، غلطتك غلطتك غلطتك. غدينا اليوم اسكالوب، بطاطا، coleslaw salad اسألهم هن شو؟ انتو شو؟ انتو شو؟ انتو شو تغديتوا؟ انتو شو تغديتوا؟ حطولنا بال comments okay؟ Please حطونا على ال comments لحتى نصير 1 مليون okay؟ اعملوا لنا follow لنصير 1 مليون. ايه. شو تقول لهم؟ لنروح bye حبة.